Hello hello يا أصدقاء، شلونكم؟ قعدت الصبح والجو كان يجنن. غسلت وبدلت وشربت قهوة، وهسه كملنا وراح نطلع. أول شي أكيد تريقنا بالفندق، وهنا كملنا ريوق ومنتظرين السيارة تجي. صعدنا بالسيارة ورايحين المكان كلش حلو، رايحين للبحر، كلش متحمسة. وصلنا للمكان. أول شي جينا للبحر وقعدنا شوية ولقينا هاي البزونة ال cute اللي تجنن، بس كل ما نجي يمها تشرد، ما ادري ايش بيها، بس الأجواء تجنن لأن مغيمة، لأن أحس من الدنيا مغيمة تصير الأجواء أحلى من ما شمس. وهاي البزونة وين ما نروح تجي ورانا، بس من نتقرب لها تشرد، بس بعدين لزمناها صارت حبابة. هسه جينا المكان كلش كلش حلو، بيه هواية سمك. ايه هذا اللي يطلع بسبونج بوب شرير، ذا اخطبوط. انا هسه حاليا بعالم الاسماك، وين ما ادير وجهي القى سمك. هاي الحيوانات اللي تعيش بالثلج، هذا بطريق وهذا دب، اساس يعني ما تعرفونه. وهاي الاجواء جلادة. هاي هنا السمكة الافعى او السمكة كأنها حية، وهاي سمكة بس مسوية روحها حجارة. هذا مستر سلطة في قاع الهامور. هذا مو هذا أول بشر عاش بال أول بشر العشرة. هذا ما أدري هو، بس هو هذا إنسان كان عايش بالجبال. هسه راح ندخل بسفينة غرقانة، هاي اللي شايفيها طالعة بسبونج بوب. هذا المحرك. غرقت الساعة 6 العصر. ما ادري ليش على طول ما انا بالمكان اتذكر بس سبونج بوب، فهسه حاليا قاعد احسب قاع الهامور ويا سبونج بوب وهيجي. وهاي البطاريق قاعد تمشي. الله. ضحك وانت تمشي. هسه تعالوا نشوف هذا المكان. Oh my God. انا ما اقول لكم. I don't know where we are, but it's amazing place. هنا مسوين الأجواء وهيك كل شي نفس الغابات الاستوائية، الجو رطب ودافي. وهسه اجينا للمول اللي صاير يم مدينة مال الأسماك. راح نروح لغير مكان، المول ثاني. المدينة تجنن، الواحد حتى بالطريق يستمتع. جينا نتغدى، طبعا السلطة طيبة والمعكرونة طيبة، بس الدجاج شوية كان طعمه حلو وانا ما احب الدجاج اللي بحلاه. رجعنا للفندق، صارت الدنيا عصر وبعد الجو يجنن همين، ماكو شمس ابد. سويت لنفسي كابتشينو والامير شاي لحد ما صارت الدنيا ليل، وطلعنا حتى نتعشى. طبعا كانت تجربة سيئة بهذا المطعم لان الاكل ابد مو طيب. وهسه bye bye، انتظروني اخذكم جولة ثانية وبيوم ثاني.